بداية الكلمة. In the beginning. جمل جمل. Camel. جيم جيم في بداية الكلمة. In the beginning. جزر جزر. Carrot. جيم جيم في وسط الكلمة. In the middle. سنجاب سنجاب. Squirrel. جيم جيم في وسط الكلمة. In the middle. رجل رجل. Man. جيم جيم في نهاية الكلمة. At the end. تاج تاج. Crown. جيم جيم في نهاية الكلمة. At the end. ثلج ثلج. Snow. حاء حاء في بداية الكلمة. In the beginning. حصان حصان. Horse. حاء حاء في بداية الكلمة. In the beginning. حوت حوت. Whale. حاء حاء في وسط الكلمة. In the middle. سلحفاة سلحفاة. Turtle. حاء حاء في وسط الكلمة. In the middle. أحمر أحمر. Red. حاء حاء في نهاية الكلمة. At the end. ملح ملح. Salt. حاء حاء في نهاية الكلمة. At the end. تمساح تمساح. Alligator. خاء خاء في بداية الكلمة. In the beginning. خاء خروف خروف. Sheep. خاء خاء في بداية الكلمة. In the beginning. خيمة خيمة. Tent.
الكلمة. In the middle. مخبز مخبز. Bakery. خاء خاء في وسط الكلمة. In the middle. أخضر أخضر. Green. خاء خاء في نهاية الكلمة. At the end. بطيخ بطيخ. Watermelon. خاء خاء في نهاية الكلمة. At the end. صاروخ صاروخ. Rocket. Please like and subscribe and share with all your friends. Thanks for watching.